سلام تعني هبلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود نساعات الزحرنا يوم حصرتن اوانان زولنا مزيناتات حزنا لكم مسئنا نسنا مكتالكم نعدم فلما قند نتاتمنا بخم كنابل بريزيدنت كزيوم محدار تقري ليثنال جنرال تادسا ورده اب حصاص زنبرو صاني حيت ويقع عودتا ملكتنا سف حزب الحبريتا نابخم كنابلينا برهان قبر قرقسن ايت جيتاچو ردان جنرال صادقان قبرتنساي بعلي كرتحاتيتم اكتيفيست برهان قبرقس ويخالف عاتي تسفالني مس امرؤات حيزو زرقحو حادقين حبريتاون ابه مدلاونا بزرزر نابخم كنابلينا ناب تግራይ ዘእቱ መንገዲ ኣብ ዓፋር ከም ዝተዓጽወ ተገሊጹ ኣብዚ ጉዳይ እውን ዝርዝር ሓበሬታ ክትሰምዑኹም ልዕሊ ነጋዶ ትግራይ ይበጽሕ ዘሎ በደል ኣመልኪት እውን ሎማዓንቲ ኣብ ከተማ መቐለ ዝተዳለወ መድረኽ ዝምልከት ተወሳኺ ሓበሬታ ክትሰምዑኹም ላይክ ኮሜንት ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ክትዝንግዑ በብዘለኹም ሰናይ ጻንሒት ይግበረልና بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب هاجرم أمريكا إسرائيل سعبان سوماليلاند هاجروا أفلطون مخابد دلوت كم زي خونة تقيسام بريزيدنت أمريكا نزجود عمل كتام نز بوست أبزخبو حبريتام نصنت سوماليلاند أفلطو أب مخابد نقدم منستر إسرائيل بنجامين نتانياهو قلتفهم كم زي سعبو قليس أملهم إسرائيل احتمال عربي سوماليلاند كاب سرعة البو سومالي مفنج على أفلطو زخابت فلاميت هاجر عالم مخانا زفلت انتخاون نز سعبوون قدم منستر إسرائيل بنجامين نتانياهو أبز قد عمل كيتون بريزيدنت دونالد جي ترامب ملأخت كم زلأخ قال متاو تقليصلهم تقدم منستر نتي دبلوماساو سرحتنا مصنبالن بريزيدنت سوماليلاند عبد الرحمن محمد عبد الله أبز قبرونا فيديو صانحيد أبز سممعنات أبراهام كتصنبرو زلكم دلونة دليتن بريزيدنت دونالد جي ترامب كاردو يكبل قال متاو تتقيسو نيريو يخون بر بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب أبز قداي قلتف كم زيدلين نستو سنة زينز قداي حاسبو لكم زيدلي زملاخ رئيتو محابة قدم منستر إسرائيل بنجامين نتانياهو نزو وسدو سقومتي قلتفو كم زي صعب أرقاقيصلهم يخون بر دونالد جي ترامب كابز خابور إيتو تنتر إسم بركز بولو تنتنتي بوليتيكا دونالد جي ترامب نتقوداي كسعبو تثبيت كم زقبر كتاوسو ترايم اللهم نابي تقراي زقاتو منقدي تعاصيو كم زحادره تقليصو تمالي مخنياتو نصور بزي خونا منقدي كاب عفر ناب تقراي زقاتو منقدي تعاصيو كم زحادره تقليصو اللهم تتمال مشز تعاصو منقدي بركز بلا شقط زعانا تشكركرتي كحالفا بزي مخالن تطوكولا كم زتقدده فلفلات زلاخولن حبريتا يملاخت اتي كاب كل العفر ناب تقراي بزقاتو اداينتو ابزي تبخالي كبابي زي تعاصو منقدي مس شفت النزتة حزدو ويقع مقصلتاتي مرحنة قدم منستر دكتور أبي أحمد أنصار تقري زوسدوم زلو حدقينيا السقوم تتكون كم زخل جنس كحزي نصر يخونن منجست فيدرال قبل علي محبر سب نقادو تقرأ زبصح عنوة كسران مع خلقرو زلاق زخونا مفتح بزي محابو كل مديو من قصاص نقد تقرأ يدخم كم زلو كنتيبا كتمام قلة دكتور رد عبرها قليصو اتوم كنتيبا نزز قلصو اب ايكونوميا ومحاسيت نقادو تقرأين اكفافل اللقحن ولدن بانك مسرس قبر بيت مخريه نقد زفر محبراتنا زفر محبرات كتمام قلة مثل نقادو محبر سب كتمام قلة اب زتسالت مدرخ ترخيبهم بتساتفت ات مدرخ زتل على حتوتاتن ريتوتاتن مسرت كيرم أبزحبو مبريوم دحرص أنت توكينا تقرأي زتداخم قطبو عقم حزب تقرأي نمحوي داق مهنسة حوية تقرأي نمر رقاز زخل سرحتي كم زجمرو بمقلاص يخون برمس بانكن ولدن أكفا في العدانة قادو تقرأي زقات أمساقم بزي مفتحو حزب تقرأي إلوون قادو تقرأي أبزخف أكونتات كم زلو أبريهم اللوم بتوسخي دكتور ردعي أبل علي حزب تقرأي زتفتصمت أنت توكي أكل حزبون حزب تقرأي بإيكونومي كدقاء تسفع البون مكبر ملك عز غير بدل يفصل له بمقبل حزبون منجست فيدرال صقم محبرسب نقادو تقرأي بزقبات رديم مفتحنا محابد دلوك خوني قبا خولو تقيسهم اللهم نقادو محبرسب تقرأي زلعل وفتحة وحطو زلاق مفتح كسع الزركب كم من محدار كتما مقلا زك عالم كله كم زقبرو بمقلاص عبية معبالن كتمانا قاعدن مقبر كل مدايو من قصاص النقدي انتهلو يقبلو وسيخم تقيسهم اللهم اب كتما مقلا ني انفستمنت بوتات وهايفهم كسع زينا بتكبار زياتو 140 كلتن سب هافتي أو وش تحد عمت ناب سرح كعتو كم زتنا وحلم دحر مقلص ناب سرح زي عتو سب هافتي انت خليم اتمريت ناب بانك مريت عتو كم زقبرون وسيخم تقيسهم اللهم حزون كم من محدار كتمع مقلم أبقون النقادو محبرسب بمقان مزمل كتم عقلات بمردام زوريا ملش حتو نقادو نمملاس كنسرحينا كبلو قال كم زعتو تتقيسو اللهم
موتن سقاين تمازابلت وغناتنا زفتح غزياو حصوص حاجز بمخاب زيخونس قلف مفتح تمازابلت وغناتنا ناب مربتهم كملس خلو يكبل بريزيدنت غزياو ممحدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ገሊጹ ፕሬዚዳንት غزياو ممحدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ነዝ ዝበሉ ሎሚ 18 ተሐሳስ 2018 ዓመተ ምህረት ባቁጽጽር ገዝ አበ غزياو ማእከል ማዕቆብ ህጻጽ ተረኺቦም ዑደታብ ዘሳለጥሉ እዋን እንትኸውን ንሕና ተመዛበልቲ ብሰንኪ ወራር ጽንተት ካብ መረበትና ተመዛቢልና بحسرة مقبن مدحانيتنا نبرسلنا عندنا ملسنا زبل طرعنون كم قربلهم كفل تخايلهم تمزابلتي زلو وكونتات ازيو كم زحزنهم زغلصو بريزيدنت غزياو ممحدار تግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ كل ነገር ተዓዚብና ኣለና ድሌትኩም ወን እንታይ ምዃኑ ተረዲና ኣለና ተመሊስና ድማ ኩሉ ዝግበር ክንገብርና ክብሉ ቃል ምእታዎም ተገሊጾሎም ተመዛበልትና ግዚያው ህጹጽ ሓገዝ እንደሃብካ መንባር ዘይኾነስ በዓልና ውሽጥና ምስ ፌደራል መንግስቲ ምስ ማሕበረሰብ ዓለም ወን በተመሳሳሊ ምስ ገበርት ሰናይ ተካላት ምስ ሕገለና ዝብሉ አካላት በሓፈሻ ምስ ኩሎም አካላት ድሌትና ኣነጽርና ብግልጽ ክነቅመጥና ስለዚ ድሌትና ክፍጸም ድማ ክንገብርና ክብሉ ቃልኣት የምለዎም እትሕዝ ዝግበር ዘሎ ሓገዝ ናይ ሰሙን ዋጭዋጭ ኮይኑ ከይተርፍ ህይወትን ምድሓን እትረዲት ዝሓሸ ንኽኸውን ክንጽዕሪና ዝበለ ፕሬዝዳንት غزياو ممحدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ሞትን ስቃይን ተመዛበልቲ ወገናትና ዝፍትሕ غزياو ህጹጽ ሓገዝ ማኻብ ዘይኾነስ ቁልፍ መፍትሕ ተመዛበልቲ ወገናትና ናብ መረበቶም መምላስ ይክብሉ ቃልኣት የምለዎም አክቲቪስት ብርሃነ ገብረ ገርግስ ወይ ከዓ ብልፍዓት ተስፋለኒ ንኣይተ ጌታቸው ረዳን ጀነራል ጻድቃን ገብረትንሳኤ ብዕሊ ይቅርታ ሓቲቱ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ይቅርታ ካብ ምሕታት ብተወሳኺ ውድብ ሕወሓት ብምድጋፍ ከካይዶ ጸንሐ ቃል ሲጠጠው ቢለ ክብል ዝዘርጉ ሓበሬታ ኣዘራራብ ኮይኑሎም ምዝ ጉዳይ ተታሒዙ መዛዘሚ ፖለቲካዊ ጉዕዞ ልፍዓት ተስፋለኒ ወይ ከዓ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ዝሓዘ ሰፊሕ ቃለ ምሕተት ኣካይድና ክብል ዘርኣይ ፕረስ ዘርጉ ሓበሬታ የመላኽት ጽምዶ ፍልፍል ቢዝነስ كسبات يغير مهلو كميلو يغير كم زلون برهان قبر قرقس عبتي دحر حيدا دقايق عبد زرقح قال محتد كتقسي كبل اتي بزرعي برس تزرقح حبريتا ملاختم دا بيت ميديا سبر زينا بزبل مس اول سعيد كعربو تحاسي وزنبرم نتقراي انت عينت وردتن هايمانوتاو قجت كسعب كم زنبره زتقس حبريتا ون بزرزر كقرب مخانو زرعي برس كتقس ترايلو نحوحت مدقاف دو زبللو ميستر عب حصاص اقاطي مزلو طميتن ناي 70 برسات منچو انتای خمس خونون برهانه قبر قرقس امنايلو معنتي مزرعي برز هلو على محتات كتقس مخانون تحبيرلهم يقرتا زملكت ابز حلفو 15 عامታት ፖለቲካው ተሳትፎ ንዘቀየ መሰባት ብፍላይ ድማ ንጌታቸው ረዳን ጀነራል ጻድቃንን ንኻሎቶን ይቅርታ ዝሓተተሉ ቃለ ምሕተት ምዃኑውን ተጠቂሱሎም እቲ 2 ሰዓትን 25 ደቂቃ ዝዘለ ቃለ ምሕተት ብርሃነ ገብረ ገርግስ ቀጻሊ ክህልዎ ዝኽእል ምንቅስቃሳትን ሕሉፍ ፖለቲካው ቃል ስታቱን ታሪኩን አመልክቱ በሰፊሑ ምዘርአይ ፕረስ ኣብዝህልዎ ጻኒሕት ከም ዝጠቀስውን ዘርአይ ፕረስ ምስቲ ቃለ ምሕተታት ተሒዙ ዘርግሑ ጽሑፍ የመላኽትም لبعال ጌታቸው لبعال ጀነራል ጻድቃን ገለውን ሓደ ግዜ ምስ ፐርሰናሊቲ ኦም ታይዘል ተዛርኮ ነገራት ገለ خلو ኮልዮ ዶክተር ደጀን ወንለው ዶክተር ደጀን ደሃን ይጽናሕ ናይ ምስኻሊ ጉዳይ ስለስተ ሓዝ ማለት እዩ ዶክተር ደጀን ጀነራል ወደን ጥሩ ገለ ዚኣቶም ይጽናሑ ቶም ካልኦት የዝብል ዘለኹ ሶ ዚኣቶም ይቅረታ ኾሎም ይደል ማለት እዩ